برغم محاولاته، برغم محاولات اللي هو يعجزك، وبرغم المحاولات اللي هو بيعملها من ساعة ما طلع، اللي هو يضعفك واللي هو يسيطر ويبقى أقوى منك. بس ده كله في الآخر يعرفك إن مهما انت عشت الوهم هتفضل كومبارس، وهتفضل حجمك قد كده. هتفضل رغم صياحك بالاستثمار، ورغم حجتك انك هتسحب الاستثمار، ورغم برضو انك تيجي تعلي التذاكر وتفكر انك كده خلاص انت ضمنت انك هيبقى ليك جمهور، وهتقدر ايه تمنع جمهور الاهلي انهم يحضروا. عادي هنكمل. احنا بنحب التحدي، بنحب العند قوي، بنحب اللي يتحدانا، بنحس كده بالبطولة بيبقى لها طعم تاني. برغم لقطات لعيبتك، رغم صياح الشيبي، رغم صياح ممدوح عيد، برغم صياح هاني سعيد قبل كده، برغم كل اللي انت بتحاول تعمله، هتفضل هلفوت يا اسطى. بهدف نظيف الاهلي قدر يكسب بيراميدز رايح جاي. 3-2 رايح، 1-0 مباراة العودة. ففوز مهم جدا، فوز مهم وغالي. 3 نقط مهمة. انت قدرت يعتبر تحسم الدوري بنسبة 90%. يعني تكسب 5 مباريات بس وتعادل مثلا من أصل 8 مباريات، خلاص كده. انت يعتبر لو كسبت الماتشات المؤجلة ليك هتبقى فارق عن بيراميدز 7 نقط، وهتبقى في الصدارة. ففوز كان مهم جدا، والأهلي كان محتاجه جدا. نبدأ الكلام عن الماتش والتحليل. الأهلي بدأ الماتش بريتم عالي، والمباراة كانت رايحة جاية بين الناديين. بس الأهلي كان ليه الأفضلية الأول، أول 5 6 دقايق كده. وبعدين بيراميدز ابتدى يحاول بكرة للمصفوع والمطرود الشيبي أبو لقطة. وبعدين الأهلي فضل ماسك كورة وبيروح بهجمات وبيحاول يخلق فرص، وحسين الشحات كان حرفيا مفسح لاعب بيراميدز ترقيصات وفرص ومحاولات وكل اللي انت نفسك تقوله. بعدين الأهلي فضل يضغط لحد ما في كورة في الدقيقة 27. كريم فؤاد ضغط، وهو ورضا سليم غلطوا الشيبي المصفوع المطرود صاحب الأسيست الغالي. وأنا والله فرحت إن المباراة طلعت كده، عشان يبقى هو صاحب الفضل يعني في المباراة كلها والحاجة الأجواء اللي حصل. تيجي كورة رضا سليم يلعبها لإمام ياخد الكورة ويلعبها بوش رجله اسيست جامد جدا، اسيست اللي هو هادي كده لوسام، اللي اتحرك في مساحة كويسة جدا واستغل ولمح الشناوي طلع قام راكنها له. ليه ده المهاجم يا جماعة؟ احنا يعني بجد يا بختنا بيه. احنا قعدنا فترة كبيرة بندور على المهاجم اللي هو يخلص لك فرص كده في مباريات كبيرة. بندور على المهاجم اللي هو بيتحرك حلو، بيقدر يخلق لنفسه مساحة، بيقدر يحط نفسه قدام المدافعين، بيقدر اللي هو يعني يتحرك بسرعة وعنده ذكاء. فدي حاجة كويسة جدا. وبرضو اللي هو يعني مسجل في الدوري 11 هدف، وعامل 4 اسيست في حوالي 14 ولا 15 مباراة لعبهم في الدوري بس. فدي حاجة كويسة جدا. المهم الماتش فضل اللي هو الريتم، فضل الاهلي ماسك كوره، فضل الاهلي بيستحوذ، فضل الاهلي كان عامل خطوره اكتر. وبعدين جينا في اخر 7 8 دقايق كده، كان بيراميدز بيحاول اللي هو يخلص ويجيب التعادل قبل ما الشوط يخلص. لكن الاهلي قدر يخرج بالشوط الاول 1-0. نزل الشوط التاني يعتبر اول 5 دقايق كده كان المباراه رايحه جايه، وبعدين بيراميدز استحوذ كده على على الوقت الأخير. هيستحوذ من الدقيقة 60 للدقيقة 72 كده. بعدين الأهلي بالتبديلات بتاعته ابتدى اللي هو يعني يمسك كورة، اللي هو يرجع الاستحواذ مع نزول قفشة، اللي هو كان بينزل يستلم الكورة ينقل اللي هي بقى فيه مباصيات كتير، ما بقاش فيه اللي هو ميس باص اللي حصل أول 10 دقايق من الشوط التاني ده. الاهلي اللي هو ابتدى يطلع بالكوره كتير، بيروح بفرص، بيرجع تاني اللي هو يستحوذ على الكوره وبيعمل فرص تاني. لحد ما يحصل في الدقيقة 80 كرة كده لحسين الشحات يروح بيها جابها كده، لا الشيبي اللي هو داخل في رجله كده من أول وهلة،
انا فكرت اللي هي يعني انا قلت اللي هي جايز تبقى اللي هي فاول عادي، بس يعني هي خبطة متعمدة. طبعا الناس المريضة اللي هي كانت قبل كده كانت طالعة تحزق على حسين. طبعا مش هيجيبوا سيرة ان الشيبي دلوقتي كان ممكن اللي هو يعني يقطع اكل عيش لاعب رزقه من الكورة يعني. يعني هي خبطة متعمدة. وحتى لما الحكم طرده راح يكلم حسين، يعني راح يحكها ويعمل لقطة. وطبعا البيض اللي هما طبعا هيسيبوا لك كل حاجة ويمسكوا لك في ضربة الجزاء اللي هي أصلا اللعيب اللي هو الكارتي حط رجله قدام كريم فؤاد. لحظة ما كريم فؤاد رجله كانت رايحة ناحية الكورة عشان اللي هو إيه ياخد ضربة جزاء. بس طبعا البيض ما بيفهموش في قوانين الكورة، فتلاقي كل واحد اللي هو إيه بيحلل على مزاجه. وطبعا الحاجة اللي هي على هواه. المهم يطلع المصفوع والمطرود. يطلع المطرود من حسين. يطلع بره وبعدين يحاول ياخد اللقطة على الجمهور، بس حرفيا الجمهور كيفه النهاردة. وبعدين الأهلي راح فضل اللي هو مستحوذ حوالي 5 دقايق كده بعد الطرد لحد ما الأهلي اتطرد منه خالد عبد الفتاح بتدخل غريب كده تسبب في طرد لنفسه، فبقت الكفة متوازنة. بس مع نزول كهربا أوليو ديانج يعتبر انت ديانج اللي هو كان فيه اللي هو يعني بياخد لك الكرة بسرعة. سرعة هجمة مرتدات الأهلي كان بيعملها بطريقة خيالية. الأهلي جات له بتاع 3 كور في آخر بالظبط 6 دقايق. منهم كرة قفشة اللي هي لم فيها الشناوي، ولو كان ركز أكتر من كده كان ممكن يبصيها لكهربا أو ديانج اللي كان قاطع لوحده. كان ممكن يعني بهدف تاني وتخلص الماتش بدري. وبرضو جت بعدها كورة قفشة لعبها في مساحة كويسة جدا لكهربا اللي قامت مش هتطح. ينتهي الماتش الجامد ده بفوز مهم جدا للأهلي. بفوز الواحد كان محتاجه. بفوز انك تفضل يعني حاطط على الناس دي وحاطط على الجماعة دي، وحاطط على الجماهير البيضة الملونة اللي بتدعم أي حد ضد الأهلي. اللي هم قطيع كده خلاص ماشيين اللي هو إيه. انا بره المنافسه بس ضد اي حاجه تعكنن عليك. قصدي مع اي حاجه تعكنن عليك. فبجد مليون مبروك للنادي الاهلي. 3 نقط مهمه جدا مع الفوز بالمباريات الجايه. الاهلي يحسم صداره الدوري وتبعد اكتر واكتر عن بيراميدز، وتقدر اللي هو تبقى خلاص كده ضمنت الدوري بنسبه كبيره. وشكرا لكولر والفوز ال15 على التوالي ليه. وبجد الراجل ده عامل ارقام كويسه جدا مع الاهلي وعامل برضو اداءات جامده وبيقدر يدير المباريات بطريقه احترافيه. كل الدعم للنادي الاهلي في اللي جاي. وشكرا. واسفين للمصفوع، لا مش اسفين يا اسطى، انت تستاهل. سلام.